مرحبا بكم أصدقائي الأعزاء وحياكم الله في فيديو جديد. اليوم فيديونا كيوسرا. هذه الطابعة كيوسرا FS 1130. هذه الطابعة ايش بيها؟ خليني أسمعكم الصوت مالها. بيها صوت قوي، صوت بيها قرة قر قر يعني. نركز هنا. هذا الصوت مالته سمعته كلكم. هذا الصوت طبعا أنا فتحت القبق الخلفي مالتها، فتحته. أجي أفتح رأس الجزمة هذا الفرن. راح أشوفكم هنا نقطة كلش مهمة اللي هي شنو؟ هذه النقطة هي المهمة اللي هي الدشلي. هذا شوفوا دشلي واقع. ليش؟ هاي القرات والصوت العالية كلها أصوات دشالي. أشوفكم شوفوا، تلاحظون ما هو الدشلي واقع، الدشلي طالع من مكانه. راح نفسخ هذا نفسخ القبق ونطلع هذا الفرن وبعدين ارجع لكم. احنا اصدقاء الاعزاء ليش فتحنا القبق الجانبي؟ لانه هذا مربوط بالفرن. الفرن ما يطلع لما نفتح هذا. وعندنا هذا ايضا يعني هذا الكيبل، عندنا كيبلين نفتحهم حتى يطلع الفرن. زين، حتى نقدر نسحب الفرن. هذا كيبل وهذا كيبل الاسود. فقدامكم نفتح هذا الاول والثاني. منه اكو ترنك اصفر صغير، نضغطه هيك ويطلع ينسحب. افتحه وارجع لكم. هسه احنا طلعنا الفرن، عندنا برغيين. هذا برغي واحد اعتقد مبين. زين، نفتحه. والبرغي الثاني هذا منه نفتح عندنا القبق يرتفع. راح نفتحه ونحدد المشكلة مالتنا بالضبط شنو. فتحنا. المشكلة انه هذا نخليها ماكو مشكلة ظاهرة مبينة. ماكو مشكلة يعني واضحة بس. لازم نفسخ هذه، نطلع لنا التنفيذ مالته، الهيتر الحراري. نفتح لنا هذا واحد. انتبهوا اكو البوشة هاي توقع، مهمة كلش هاي البوشة. نسحبها بالطريقة هاي هم انتبهوا عليها. منا نرفع هايش منا المكان الأبيض، نطلع البوشة نرفع شوي بالطريقة هاي. بالطريقة هاي نحاول نسحبه. نطلع هاي البوشة وننسى. بعدين نسحب الطريقة هاي. انتبهوا هاي كلش حساسة هذه النقطة. زين، انتبه عليها هاي. أفضل. نجي على البوشة هذه. البوشة همين نشوف مشكلتها شنو. البوشة ما محترقة، ما بيها شي. حتى الأبعاد مالتها يعني تلاحظ الأبعاد مالتها. يعني الأبعاد شنو أقصد الأبعاد؟ أقصد الأبعاد السمك. السمك مالها هذا السمك وهذا السمك نفس الشي. نجي على الدشلي نشوف الدشلي سليم ما بيش. زين، بعدين شنو؟ كل شي بمكانه، كل شي سليم. هذا بخليه
أعتذر منكم أني راح يطول الفيديو، لكن سامحوني. إذا تذكرون بداية الفيديو اللي الدش اللي كان واقع، تذكرونا هذا الدش كان واقع. طبعا هذا الدش اللي رايح خربان، مو بس هذه اللي ننساها، انتبهوا عليها حيل مهمة. هذا الدش لي تلاحظون موكول رأسه كله موكول. هذا الشي يتبدل، طبعا ما موجود تحت ايدي، لازم اسوي طلبية، تجيني طلبية ابدله يستعدل. المهم راح اسوي عدة محاولات وارجع لكم شوية، بس خليني اوقف هذا. شوفوا اصدقائي الاعزاء، لقيت دشلي، الحمد لله لقيت دشلي عندي بالخزين موجود. هذا الدشلي قديم. المهم اذا تلاحظون اكو فرق، يعني حتى هذا اصغر، يعني ليش؟ لانه يعني موكول من الجهة. فأنا وين دواء وانا حاط شو اسمه عذروني. زين، هذا مقلوبي دا اسوي. اذا تلاحظون اهو، يعني حتى موكول للرأس ماله. إذا يبين ما أعرف يعني يبين ولا لا، لكن هذا موكول. هذا منه ما موكول، هذا مستهلك. أنا راح أخلي هذا وإن شاء الله نرجع. مجرد نظرة سريعة، الدش اللي بدلته هذا تذكرون، هذا قلت لكم عليه أبو اسمه، خلينا هاي وريا، وراح نرجع نقعد هذا. زين، نقعد شو اسمه المكان، كل شيء مكان حتى يرجع. أسوي خلينا كل شيء مكان يرجع. يعني مو حيل بس هسه تمام. أخذني أشد البرغين. هذا الفرن برغين بس، برغي هنا وبرغي هنا. هسه هسه عرفنا كل شيء بمكانه، قصدي يعني رجعناه. هسه نرجع نشد هذا نرجع نقعد الفرن مكانه. ما ادري مبينه لا والله ما ادري. خليني نشوف الطريقة هاي. هسه شو صارت؟ اعتقد مبينه شوية نرفع هيجي. عندنا هذا مبين عندكم، هذا مال حساس صار هنا. وعندنا هذني إذا ما قاعد لازم مكان همين حتى نقدر نرجع نشد. تمام معرفتكم، نحتاج مساعدات. هذا واحد قاعد، والأصفر الكهرباء قاعد. إذا تلاحظون راح يطلع منه يعني. هذا شوفون بيناتكم الأصفر مع الكهرباء. نحاول نطلع، طلع ما طلع، نحاول نساعد احنا طلعنا. وهاي منا قاعد منا ببرغي همين. هذا البرغي هنا برغي يصير مشت. البرغي الثاني طبعا أعرف أنا كل شوي أحكي، سامحوني طبيعتها.
نرجع نشد هذا مال الكهرباء. بعدين نشد هذا فرن مزج، عندي وياه تاريخ مزج بالشد. ما يقيس ولا يقعد، بس قاعد الحمد لله. هسه مثل ما شفتوا نسوي له اختبار ونشوف الصوت العالي بعدين ولا لا. إذا بعدين نسوي له محاولات ثانية. يعني احنا شغلتنا تصليح يعني. وراح الصوت وسلامتكم وحياكم الله. بقى شنو؟ بقى بس نقبضها للطابعة وترجع تشتغل مثل الوريد. القرة راحت مالتها. وحياكم الله وأهلا وسهلا بكم. وأنا اختصرت كل شوي لكن مع هذا هم زاد الفيديو كل شوي طالع. نلتقي وياكم مرة ثانية إن شاء الله في هذه مقلوبة. هذا هي الطابعة كيوسرا FS 1130. وأهلا وسهلا بكم.